السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عملاء المركز الهندسي الكرام، بنحييكم في فيديو جديد من فيديوهات المركز الهندسي لكيماويات البناء الحديث والمواد العادية. إن شاء الله احنا النهارده هنتكلم في الفيديو ده عن مادة الكيمابوكس 165 واستخداماتها وطرق خلطها بالمية. مادة الأدبند 65 أو مادة الإكواكول شركة سويس كام الشركة السويسرية هو عبارة عن لاصق إنشائي عازل للمياه بأساس SPR. من اهم مميزاته اللي هو بيستخدم بيها لو استخدم في لحام الخرسانه القديمه بالخرسانه الجديده. كمان برضو من استخداماته القويه ان هو بيدي قوه التصاق للمونه على الاسطح الناعمه او الاسطح الملساء. طيب اول خطوه هنتكلم عنها النهارده لو هنعمل عايزين نعمل طرطشه على سطح املس علشان هنعمل عليه اي مرحله بعد كده. بتكون نسبة الخلط بالمية بنسبة 1:3، 1 اكواكول او 1 ادبند 65 ل3 مية. طب لو احنا هنستخدمه في اعمال الترميمات بتكون نسبة الخلط بالاكواكول 1 ادبند 65 الى 5 مية. وقبل عملية التلبيش او عملية الترميم لما يكون عندنا سقف منزلينه على الحديد وبنعمل له عملية ترميم، قبل عمليه التلبيش بندهن الجزء اللي هيتلبش الاول بالاديبوند 65 متخفف بميه بنسبه 1:5، ويتم عمليه التلبيش قبل جفاف الدهان اللي احنا دهناه. طب لو احنا هنستخدمه في عمليه تقويه الارضيات الخرسانيه للتاكل والاحتكاك والبري، بتكون نسبه الخلط بنسبه 1:2، 1 ادبند 65 الى 2 ميه، وبندهن وجه او عده اوجه على حسب حاله السطح اللي عندنا. طب لو احنا هنستخدمه في عمليه ربط الخرسانه القديمه بالخرسانه الجديده، بتكون نسبه الخلط بتاعته 1:1، 1 ادبند 65، 1 ميه. نسبة الخلط مهمة لأن في ناس كتير جدا تعرف استخدامات الاديبوند بس ما تعرفش نسبة الخلط بتاعته بتكون ازاي. كده نبقى احنا اتكلمنا في كل حاجة تخص الاديبوند 65 واستخداماته. يا رب نكون فدناكم، يا رب نكون قدرنا نوصل معلومة. تحياتي مهندس أيمن شعبان، المركز الهندسي لكيماويات البناء الحديث والمواد العازلة، كفر الشيخ بيلا، طريق المنصورة، أمام بوابة مضرب قطر. 0100 48 50 762 012 032 40 40 9. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.